عليكم شباب بخصوص هذني الحمر مالته كانوا يطيرن. شباب، البرج صفيته كله، هاي باعوا، بس الشام هم بعته ورجع لي الشامي. هذا الفرخ الخضراوي ما لحقت ابيعه لان بقت قمز من هذاك البرج من هذاك وما قدرت ابيعه وراح اوقع هناك وعماجهم. يا شباب، البرج راح يصفى بس للرماديات. باعوا شباب، ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. هذا واحد وهذا واحد، وهاي طيرة مبيضة ما بقى لها شيء شباب، بس هذا برج فراغ شباب. هذا القاطع كله راح ينشال وراح ينفتح برجين، وراح يجن هذني بيه، هذني الهومر راح يجن كلهم بيه هن وهذني. بابا، اليوم عندنا حكي على شيء هذا بابا. هاي طيرة، هاي طيرة ما تجتمع البيضة. شوفوا شباب، هاي ثلاث بيضات جواها مالت حكمات، هذني حطيتها جواهن. هذني شباب، هاي تعتبر اني بيضة النوبة شباب. طبعا بفلوس حمر بعناهن اشترينا هذني البيض، هذني البيض رماديات ماكو منهن شباب، ماكو منهن ما شاء الله. صلى على محمد ومحمد. فالدنيا تمطر طبعا والله. هذن شباب بعدهن كلشي ماكو، بعد ما يهم شباب. اي ذني اشتريناهن بمبلغ يعني بسيط، اشتريتهم ب15 هذني بفلوس هذني، وبقى من فلوس هذني حوالي بقى 20,000 هيجي. اي شباب، هذيك الخانة جوز افلش، هذا البرج يجوز مو راح انقل هذني هناك، يجوز هذا البرج هذا بيه دجاج هراتي شباب. خلنا بعدين بمكان شباب. وبخصوص النشر شباب، يعني ما يصير، يعني شلون اوصل لكم اياها، يعني ما يصير هواي جهد، يعني ماكو دعم لا شي هيجي. يعني انا دا اصور لكم جهد ورمضان وصيام دا اصور لكم يعني، وما دا تقدرون. هو شنو هو ال like؟ شنو المتابعة؟ يعني ما راح ينقص شي منك، بس دوس مرتين على الشاشة يصير like وتابع. ها شباب، انا راح انشر هذا الفيديو، هذا الفيديو لا صعد انشر لكم. وصلنا 10,000 مشاهدة هذا الفيديو، لو وصل 10,000 مشاهدة شباب اقوم انشر لكم يوميا، لا حتى ما عاد شي انشر لكم. ها شباب، يعني احنا هم دا نتعب ودا نسوي، تهم قدرونا شباب، لو حتى على like على شي هم قدرونا انتو. انا هم دا نتعب ونصور لكم ونمثل لكم. طيب يعني قلوب شنو تبيضين هنا بالقاع شباب؟ يعني شوي بس like على اشتراك شوي يقعد يصير لنا واهس ننزل لكم اكثر ونجيب لكم شباب. الجزء هذا راح الغي الدجاج والله شباب، الجزء راح ادقه من هناك لحد هذا الركن محمية مال بلابل وفناجس هيك اعملها ترتيبات يا شباب. يعني شباب انتم يعني شوي قدروا ويانا، حطونا like واشتراك. يعني انا مثل ما قلت لكم، هذا الفيديو لا صعد، هذا الفيديو لا صعد نقوم ننشر لكم يوميا، بس هذا الفيديو لا ما صعد يعني مو 10,000، 5,000 وفوق، بس دوسونا like عود نستمر وياكم. وهاي وصلونا يا 100 like، ايش طالبين منكم؟ 1,000,000 like؟ هو 100 like يعني مو هواي، عود تصعد القناة وتصعد هاي، واشتركونا بالقناة، لا تنسون ال like والمتابعة، وعود نجيب لكم جوقم الحمر معدلة ان شاء الله بالايام القادمة. والله هنا يذب ان شاء الله، لا تنسون ال like والاشتراك.